Salam alaikum, bonjour, bienvenue dans votre chaîne Vos cours chez vous. Cette vidéo, elle est dédiée à tous ceux qui s'intéressent au programme de la première année baccalauréat. وتلبية للطلب ديال بزاف ديال التلامذ اللي طلبوني نهضر بالعربية ونشرح لهم بالعربية. ما غاديش نبخل عليهم بيان سور، وحنايا معاهم باش ان شاء الله هذا العام هذا يقدروا يجيبوا نقاط مزيانين في الجهوي، وهذا هو الهدف ديالنا. دونك غادي نبداو مع لا بواط ا ميرفي. دابا غادي ندوزو لي ليو كلي دو لوفر، الاماكن اللي كاينين في هذه الروايه. اول حاجه غنبداو بها هي دار شوافه. داكوغ، دونك غادي نشرح لكم عاوتاني هاد لو تكست، غنترجمو لكم بالعربيه تفهموه، وغادي نديرو واحد الكروكي تاع هاد دار شوافه باش نتوما تاخذوه في عقلكم ويسهل عليكم المراجعه ويسهل عليكم يعني لي روبير، انكم تعرفوا شكون اللي ساكن حدا شكون، شكون هي الجاره اللي ساكنه الفوق اللي ساكنه في الغيد شوسي والى غير ذلك. دونك نبداو. دار شوافة ان اسباس كلو، هو واحد المكان اللي هو مغلق. سيمبول دو لا سوليتود، سيمبول هو الرمز ديال الوحده. بوغ لو بوتي سيدي محمد، دونك دار شوافة كيعتبرها هو رمز ديال الوحده. سي ان ليو où il n'y a pas beaucoup de liberté. هذاك مكان اللي ما عندوش فيه الحريه، ما كايناش فيه واحد النسبه ديال الحريه، كيحس انه مقيد. علاش؟ حيت كاين واحد لو سور بوبلمون. شنو هو لو سور بوبلمون؟ هي يعني واحد النسبه ديال السكان اللي هي عاليه. داكوغ. كان الاكتظاظ في هذيك الدار، في ديك دار شوافه، ديكو ما كانش كيحس براسو مرتاح. ومن غير السكان، راه كانوا الجيران وكانوا حتى الجنون، حتى هما كيعتبرهم يعني من السكان ديال هاد دار شوافه. غنبداو بلو كروكي ديال الدار. هنا رسمت على اساس هذه راه دار وفيها دو ايطاج والسفلي. السفلي هو لو ريد شوسي، بروميير ايطاج هو الطابق الاول، دوزيام ايطاج هو الطابق الثاني. دار شوافه ال سو تروف ا درب النواله، يعني الى عطاونا سؤال ولا طرحت لينا ولا بغينا نكتبوا مثلا في لا برودكسيون اكريت شي حاجه وبغينا نسيتيو نعطيوها الموقع لهاد دار شوافه، غنقولوا بلي هي كاينه في درب النواله. داكوغ. دابا غنهضروا على شكون ساكن في الغيد شوسي. اللي ساكنه في الغيد شوسي واللي هو الطابق السفلي هي شوافه، وهنا غادي نفهموا علاش تسمات بدار شوافه. هاد شوافه اللي ساكنه في الطابق السفلي في غيد شوسي كنقولوا ليها شوافه، ou bien la voyante ou bien طونط كنزة، سميتها طونط كنزة. وكيقول لنا احمد الصفريوي في بروميير شابيتر que هاد la voyante elle est la principale locataire. Donc c'est la locataire principale، السيده اللي كاريه عنده، اللي كاريه في هاد الدار، ولكن هي الكرايه الاساسيه في هاد الدار. داكوغ، هي ماشي مولات الدار، هي اون لوكاتير. ندوزو للبروميير ايطاج. بروميير ايطاج فيه رحمه هي والزوج ديالها دريس العواد، وعندهم واحد البنت سميتها زينب. وهاد البنت زينب الا 7 عندها 7 سنين. وهاد المعلومه كيعطيها لنا احمد الصفريوي في لو بروميير شابيتر. دونك فاش كنكون انا عارف المعلومات، عندي معلومات على كل حدث فين كاين واش من شابيتر، راه كيسهل عليا السؤال تاع situer le passage. situer le passage. داكوغ. دونك اي معلومه عرفتها راها مزيانه تقدر تنفعني. Donc, on peut dire que le premier étage est occupé par Rahma et son époux Driss El Aoued et leur fille Zineb qui est âgée de 7 ans. ندوزو le deuxième étage. Donc, كي كتشوفوا راه le deuxième étage il est occupé par deux familles. فيه جوج ديال لي familles. premier étage فيه واحد العائله، والغيد شوسي اللي هو الطابق السفلي فيه شوافه بوحدها. deuxième étage فيه لا première famille اللي هي ديال لو ناراتور، العائله ديال هذا الراوي اللي عندنا واللي هو الشخصيه الرئيسيه ديال الروايه. الام ديالو هي لاله زبيده.
الأب ديالو هو معلم عبد السلام. لي ديتاي على الشخصيات غيجيو باقي من بعد، يعني دابا غنكتفيو نعرفو غير شكون ساكن في اينا ايطاج واينا طبق، وتعرفوا الشخصيات اللي كاينين في دار شوافه. داكوغ، وغنعطيكم بالتفصيل كل واحد لو كاركتير ديالو، العمر ديالو، ومعلومات اخرين ان شاء الله. نرجعوا للدوزيام ايطاج اللي فيه لاله زبيده وراجلها معلم عبد السلام، اللي هما لي بارون ديال سيدي محمد لو ناراتور ديالنا اللي في عمرو 6 سنوات. العائله الثانيه اللي كتسكن في نفس الطبق مع الراوي ديالنا اللي هو سيدي محمد، هي العائله ديال فاطمه البزيويه مع الزوج ديالها اللي هو علال لو جارديني. دونك كي كتشوفوا هذا هو لو كروكي ديال دار شوافه. هذا رسم اللي غيسهل عليك انك تعرف شكون هما الشخصيات اللي ساكنين حدا الراوي، وتعرف بالضبط فين هو ساكن، بروميير ايطاج، دوزيام ايطاج. المهم هاد المعلومات راهم اساسيين خصكم تعرفوهم. داكوغ، وغندوزو لمكان اخر. ندوزو لمكان اخر اللي هو المسيد، لو مسيد. C'est un espace inamical où Sidi Mohamed se sent seul. هو مكان اللي غير مريح، واللي سيدي محمد كان كيحس فيه أنه وحيد، كيحس بالوحدة في هذا المكان. C'est un endroit où se rassemblent toutes les traditions religieuses. هو مكان اللي كيتجمعوا فيه كاع التقاليد والعادات الدينية. un lieu de torture. كيعتبروا الكاتب أنه مكان اللي فيه تعذيب النفسي. وكان كيعتبروا un lieu de repression اللي هي القمع، أنه كان كيحس براسو مقموع في المسيد. mais il devient parfois un lieu heureux et joyeux. بعض المرات كان كيولي مكان اللي هو فيه الفرح والسعادة. هاد المكان إلا غنلخصوه في جوج كلمات نقدروا نقولوا لا بور، الخوف، و لا فيولونس. لا فيولونس حيتاش هاد الجوج كلمات كيعبروا على شنو كان كيحس به سيدي محمد داخل المسيد. دابا نجيو للحمام، لو بان مور هو الحمام. alors pour سيدي محمد c'est un lieu de malaise. واحد البلاصه، واحد المكان اللي كتعصبو كتمرضو وما كيرتاحش فيها نهائيا. c'est un lieu qui s'oppose aux croyances religieuses du narrateur. هذا المكان كيتعارض كليا مع المعتقدات الدينيه ديال الكاتب ديالنا وديال الراوي. c'est un espace fermé qui annonce le péché. كيعتبروا واحد المكان اللي هو مغلق واللي فيه الكبائر، ولا فيه يعني السيئات، فيه كل حاجة اللي هي متعارضة مع الدين. داكشي علاش غادي نلخصوا هذا المكان في جوج كلمات اللي هما لونفير. لونفير هو جهنم، و لونغواس هو المعاناة. دونك هادو هما الكلمات اللي الكاتب عطاهم، ولا اللي كيوصف لنا بهم الحمام ولا لو بان مور. Passons au sanctuaire. Le sanctuaire هو le lieu suivant، المكان اللي غادي نهضروا عليه دابا. هو الضريح، الأضرحة، أو الأماكن اللي كيكونوا الناس كانوا كيمشيو ليهم بكري، كانوا كيبغيو يطلبوا منهم البركة من الأسياد ومن يعني من الضريح نفسه، على أساس أنهم غادي يتشافوا إذا كانوا مرض ولا. دونك لو sanctuaire pour سيدي محمد c'est un endroit fermé، هو مكان مغلق، où se mélange le visible et l'invisible. هو اللي واحد المكان كيجمع بين الحاجات اللي هي مرئية واللي هي غير مرئية، لو غيال اي لي غيال، بين الحقيقة والحاجات اللي هي غير حقيقية، خيالية. كي رابيل à سيدي محمد sa boîte à merveille. هذاك الضريح ولا المعبد كان كيفكر لسيدي محمد، كيفكروا في لا بواط ا ميرفي ديالو اللي هي صندوق العجائب. و الكلمتين اللي نقدر نوصفوا بهم هذا المكان هما لا سوبرستيسيون اللي هي الشعوذه،
حيت كانوا كيداروا شي طقوس اللي هما بعاد شوية على الدين واللي كيخالفوا يعني المعتقدات الدينية ديال الكاتب. وكذلك نقدروا نوصفوها بالignorance des femmes، حيت كانوا العيالات بزاف هما اللي كانوا كيمشيو لهاد البلايص، وكانوا كيبغيو يعالجوا المرضى ديالهم انطلاقا من هاد الأضرحة، ويمشيو ويطلبوا البركة ديال هاد الأضرحة. بيان سور الرواية ديالنا فيها أماكن أخرى غادي نذكروهم، ومن بعد غنرجعوا ليهم في فيديوهات آخرين إن شاء الله بالتفصيل. عندنا زنقة الحجامة وأبيت لاله عيشة اللي ساكنة فيها لاله عيشة. لو سيمتير هو المقبرة. لا رو جياف يعني زنقة جياف. وأبيت لو فقيه اللي كيعيش فيها الفقيه. و لا ميزون دو سيدي العراف، الدار ديال واحد شواف اللي غادي نمشيو من بعد لعندو اللي هو سيدي العراف. كاينه لا ميزون دي زافوغل، الدار ديال العميين. غو رياض شحا، كارتيي كالكليين، مشاتين، سفارين، اي وادين. دونك هادو دوطخ ليو اللي غادي نشوفوهم في الروايه.